اليوم مع كسكس ماما وبقوليات كاريدو غادي نديرو احلى كسكس يناير 7 ايسوفر. هذا الكسكس اللي يجمع كامل خيرات الارض، واليوم غادي نوريه لكم بكاع تفاصيل، تبعوني. 7 ايسوفر معناها 7 بقوليات جافة، واللي هما القمح، الفول اليابس الكامل، لوبيا ام العيون، والفول مدشش. ومن كاريدو غادي ندير اجود انواع ال pois cassés اللي هي الجلبانه اليابسة، العدس والحمص. نشمخ كاع هذوك البقوليات ليلة من قبل ما عدا العدس وال pois cassés. وهنا نجيب الفول المنفخ ونحي له هذاك الجزء اللي راكم تشوفوا فيه باش يطيب مليح وما يطلقش الكحوليه. ومن بعد في قدره نغلي الفول، العدس واللوبيا ام العيون، خاطرش هادو 3 لو كان طيبهم direct في المرقه يكحلوها لي. نغليهم بركش 10 دقائق هذا مكان، و bien sûr بلا ملح وبلا والو، الهدف هو باش يصفاو. درك نفوت للقمح اللي نفخته شوية اكثر من 24 ساعة، نغليه هو تاني باش ما يطلقليش النشا تاعه في مرقتي ويتقلها لي بزاف. ودرك نجيب القديره تاعي باش نصب المرقه. وكسكس 7 ايسوفار يجيب الدجاج والخليع. انا صراحة ما نحملش بنه القديد، على هذيك اكتفيت غير بالدجاج، نتوما ديروا اذا تبغوه. زدت على الدجاج بصيله، فلفل كحل، قزبر ناشف، العكري، ونزيد زيت زيتون وقرين حار ناشف. والاساس في كسكس 7 ايسوفار هو que ما يتقلاش، يطيب بارد في بارد. mais انا بغيت نقليه باش بنه زيت زيتون تتغلغل في الدجاج. زدت على تقليه طوماطيسه مطحونه، وهنا صفيت الفول والعدس واللوبيا من الماء تاعهم ونزيدهم في قدرتي هكذا نضمن مرقه صافية. نزيد تاني ال pois cassés المغسول، الحمص والقمح، ونمرق بالماء سخون. في هذا النوع من الطعام الخضرة الوحيدة اللي يستعملوها هي الزروديه. زدت 2 حبات نحطهم في القدرة ونخلي المريقه تاعي تطيب في عقلها. و entre-temps نوجدوا طعام. اليوم استعملت كسكس الشعير من ماما، حسيته يتناسب بزاف مع هذه المناسبة، واللي نتعامل معاه كيما نتعامل مع الكسكس العادي. نسومه c'est-à-dire نشله، نصفيه وندهنه بشوية زيت زيتون باش الحبات ما يتلاصقوش، ونخليه يتشرب مده 10 دقائق. وكي يتشرب نحله بين يديا باش كاع هذوك الكواور ينحلوا، ونحطه يفور الفوره الاولى مده 20 دقيقة parce que شوية يحكم في الطياب. وكي يفور نملحه ونبخه بالماء اللي كل 250 غرام يقابلها 250 مليلتر نتاع الماء، ونزيد غير صبيبه زيت باش ما يلصقليش. وليت لقدرتي ونحيت منها الدجاج باش يتحمر، وزدت الفول مدشش مع تالي parce que النوعية اللي عندي طيابه، وانا كان ماذا بيا باش يبقى باين وما يتحرحرش. عاودت الطعام نتاعي ودرته يفور فورة الزوجة ودهنته بالزيت زيتون. ريحه الشعير مع الزيت زيتون حاجة روعه. الكسكس 7 ايسوفار وجدت، حطيتها في طبسيط طين كما تقول العادة، ودرت الحبوب والزروديه وزوقت بالبيض والدجاج المحمر، وديك المرقه الصحية والبنينه حطيتها حداه. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم اسكاس امكاس، بقاو على خير، à la prochaine.